اسألي يا جهاد القلب قلبي يا هل غدا هواك غريبا أم تقول نذري وأي العدا شر تحير خاطري قريب المتعدى قريب التحير سلي يا ابنة العم الفؤاد يجبكم أبعد جهاد أرأى القلب أجهدا ولقت الهوى مهبا وطفلا ولم يزل ولم أرى صبا صادف العشق وهددا وما بذل العشاق مثلي في الهوى وآية صدق الود إن هو هددا ولم يدر أنفي عرضها غير أنني يعانق طرفي طيفها ما تجددا شامية ما بين قومي وقومها جوار وإلف مهد السبل للفدا لسان ودين وانتساب وذمة قضت حين لم يقض الزمان توحد لسان ودين وانتساب وذمة قضت حين لم يقض الزمان توحد أتتني حياء في الخيال وفي الكرى تواري دموع العين عمن ترصدا عليها وشاح قد توارث حمله أبي وأبوها عن أبيهم تقلدا تراه كصل مد للمتن أرقط يلف ولا إلى مجيدا ممردا ملثمة في الناس ملثمة في الناس إلا لناظري فما إن بدت والليل يكمس فرقدا يسيل على صبح الجبين حريرها فيرقص بين الريح مثنى وموحدا فبصرتها والقلب أمضى بصيرة عشية أرخى الليل ثوبا تمددا بقلبي ومن أمسى الفؤاد بصيره فأغفل رؤيا القلب أصبح أرمدا فقلت من الآتي كمي أخو وغى أمن الفلا ألقت غزالا مشردا فلما دنت مني تذكر خافقي وإن كان لم ينسى سنين مضت سدى وما إن رماه الشوق رمية باغت وإذ بالذي تخفي الجوارح قد بدا فقالت أمن الهجر حتى هجرتنا فما لي ألوم الراكنين إلى العدا وما لي ألوم المرجفين وما ابتغوا وأنت الذي هو أنت أرحبك الردى أفيكم بني الأعمام عهد وذمة أمن دماء العجم سادت أمن دم الأعلاج ساد تبلدا أفيكم بني الأعمام عهد وذمة أمن دم الأعلاج ساد تبلدا فقلت الشدي أن أوخذن بمجمع هم أجمعوا كون الجميع تفردا وما أجمعوا أمرا سواه وإنما كذاك دني الناس إن هو سودا براء براء أن أذم بمعشر هم ملكوا سيفا وما ملكوا يدا وإني لمن يدري هواك وإنني لحرب عوان لافح اليوم أو غدا حببتك فضلا عن بنات أمومتي وفيك حسامي قبل سل وأغمدا فلا تنكري ودي فإني ممسك على العين دمعا أن يسر به العدا ولو يسمع الناس الفؤاد ضميره لألفوا أنينا في الضلوع له صدا فداك ابنة الأعمام أهلي ومهجتي ومالي وما أذرفت دمعي مسهدا وإني لصوان العبود حفيظها وما كنت تراك العبود تعودا وإني لميثاق اللقاء مجدد وإن له مهما تطاول موعدا وإن يقول البين ينسي فإنه كحبل إذا ما حل طال فأعقدا وقالوا على حرف هويتك فعلني
لعمرك كان الحرف للقلب مسندا. قالوا على حرف هويتك فاعلمي، لعمرك كان الحرف للقلب مسندا. فلا تغررنك الحال أني صابر، فما في الورى واهن كمجد تجمدا. أقول كما قال الأوائل عنني، أنال الذي نالوه فعلا وسؤددا. فإن لم أحس إلا اللسان وهبته، وحسبك قول المرء إن هو خلدا. ولست أبالي بعد ذلك إن هموا علي أعانوا أو إلي توعدا. فقبلي لم يسلم من الناس حاذر، ولم تسلم الناس النبي محمدا صلى الله عليه وسلم. قصيدة فداك ابنة الأعمام، حازم حسن أبو الفداح، ضياع، جامعة 6 أكتوبر، الفرقة 5، كلية الطب البشري.